السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، عليه أفضل الصلاة والسلام. كي راكم دايرين خوتي خواتاتي، حبابي وناسي وأهلي وحبابي والناس اللي تبغيني، كي راكم دايرين؟ راكم غايكم ملاح؟ الحمد لله. صحيتو بزاف بزاف بزاف، والله العظيم ونحلف بالله قد ما نقول لكم صحيتو والله لا قليل عليكم. ربي يجازيكم على الكلام الحلو اللي راكم تقولوه لي. وقبل ما نبداو بالقصة تاع نهار اليوم، فضلا وليس امرا، like والاشتراك وتعليق شباب وال partage، وربي يجازيكم. قبل ما ندخلوا في القصة تاع اليوم كذلك حبيت تعطوني رايكم. انا ما ندير حتى حاجة بلا بكم، نتوما ليا وانا ليكم. كتبوا لي في التعليقات وحطوا لي، قالوا لي الاخت كراكي تنوعينا في المواضيع، مرة ديرينا العشريه السوداء ومرة قصص من الواقع. ولكم انتم الراي ولكم الاختيار. قولوا لي في التعليقات وانا هنايا كما تبغوا راني معاكم. بسم الله نبداو في القصة تاع اليوم. قصة اليوم جاتنا من المازونه مرنو. تقول صاحبه القصة: نستاهل اللي صرا فيا، نستاهل. انا اللي ما درتش راي والديا، انا اللي حقرت اختي وحقرت بوي وحقرت تما. كنت صغيرة وكنت حاسبه الصغر يدوم، كنت غير انا واختي زوج شاشره، خاوتي متزوجين وكنت غير انايا. انا رب العالمين والحمد لله كان عاطيني واحد الزين زين ما شاء الله، ورده في الكاس، ديك البيوضيه كي دايرة وهذيك la taille كي داير وشعرك حل حرير طب من عند رب العالمين. تحسبوني داير السيشوار يوصل تحت المحزمه تحت السبته. كان اللي يشوفني يقول يا ربي ما احلاكي. شحال جاوني خطابه وشحال جاوني عرسان وشحال وشحال وشحال. كنت دايتها في روحي بزاف بزاف بزاف، كنت حاسبه في روحي رغم اني بتقليل. وبوي غير خدمت على السواق برك، مرة يجيب وخاوتي يعاونوه، زعما الناس بسطاء، بصح كاليا روحي بزاف ودايتها في روحي. ما نحير حتى في واحد، نعرف غير نماكي ونروح عند جوارينا وكيما نبغي نخرج وكيما نبغي ندير. كنت عكس اختي تماما. اختي ما كانت شابه بزاف، مقبولة، كانت واحد السمينه شوية وفيها خوخات، يعني كانت حشامه، بصح هي خير مني خير مني خير مني الف الالف مرة. انا ربي كان عاطيني جمال المظهر، كان عاطيني الزين تاع الوجه و la taille، بصح هي لا، رب العالمين عاطيها زين اليدين، زين العقل، زين الروح وزين القلب. اختي كان عندها واحد القلب كبير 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 وطيب طيب طيب اكثر من السكر، يدوب الروح. كانت حنينه تقول هي منا ماشي ما اللي ولدتني. اختي كانت ساجيه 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 بالتما وكي ساجيه. اختي كانت كي تقضب الديار وتنقيهم وتفرع الماء وتحك، كي توقف هكا من الدار دير هكا تشم ريحه النقا والجافيل والكريزي. كي تدخل الكوزينة تطلقها تشعل، كي تدخل الطيب هكا تشم البنه تاع يديها، هكا الماكلة تفحفح ريحتها هكا تنشم. كانت ساجيه وكانت دائما دواء على الجرح، تعرف تهدر وتعرف توجب. حطيتيها في الفرح لالا مولاتي، حطيتيها في القرح لالا مولاتي. ساجيه ساجيه. وانا لا، كنت غير تحشيكي غير تحشيكي. كي تجي نوبتي باه نسيق نلوي ديك الجفافه في الفروت ونجبد غير منا ومنا، شرق هنا وشرق لهيه. كي نجي نطيب ندير حبه بطاطا محروقة وحبه بطاطا بيضاء، نص في الطبسي ونص في فمي. كنت دايتها في روحي. كنت مزحفه ما اختي كانت راضي مرضية الوالدين، كانوا راضيين عليها، بصح انا لا. الله يعجل يا ربي يسمحوا لي يسمحوا لي يسمحوا لي، كل يوم ندعي الله باه يسمحوا لي. كانت ما كي تعيط لي نحقرها، مرة نهز كتافي ومرة نجي. شا تقول لي ما دعوه تما، على قلت لكم دعوه تما بيا. تقول لي شوفي يا بنتي هذا الراحة والله الا خرجتك، انا نطلب ربي برك يطول لك في عمرك ويشد لي فيك ويعطيك الصحة والراحة. بصح بنتي كيما راكي دايرت لي انتي ثاني ربي يجيب لك البنية ويدير لك كيما راكي دايرت لي. هذا ما نقول، هاد الراحة اللي راكي فيها والقلاش اللي كي دايرة لي والله غير خرجتك. دائما ما مسكينه تقول لي كيما هكا ومن بعد نحس بها ندمت، تقول يا ودي شوفي، نقولها تجي اختي تقول لي، تقولها هاما ها على كي تدعي عليها ما تدعيش عليها مسكين راهي مازالت صغيرة. نقولها حوجي انا ها وانا ندعي، انا غير زعف ندعي على بنتي، انا ما نبغيش على بنتي، بصح ما راهي دعات عليا دائما الكلمة هذه في فمها. انا ما كنت عارفه بلي دعوتها رب العالمين قبلها، ما كنت عارفتها. انا كانوا يجوني خطابه بزاف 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 على اختي ما كانوش يجوها الخطابة، كانت قليله الزهر مسكينه، ما كانش تبغي تخرج، كانت تحشم ب la taille تاعها من شوية سمينه وجاية شوية زرقاء، وشايفتني انايا كانت تحشم، كانت الا كانت ملحتها في قلبها ولا دونيتها في قلبها، المهم انا ما كانش تبين قدامي. وهي كانت بزهرها مع خاوتي يبغوها بزاف، الشاشره لازين ليها بزاف، من تقعد يجوا يقعدوا يساموها يديروا رسالهم في حجرها. انا كنت نغير منها بصح ما كنتش نبين لها، ما كنتش نبين لها، كنت نتمنى نكون انا هي ويعطوني هذيك القيمة كما هي. انايا القيمة انا ما درتهاش لروحي باه يديروها لي، انا سبب روحي، ماشي ماليه ولا خاوتي، انا سبب روحي. انا كنت درت قيمة لروحي وطحت والديا وتهليت في مامتي وخاوتي وقمت داري، انا ما يصراليش كما غادي نقص لكم قصتي. تا واحد النهار اختي جاوها خطابه، كي جاوها خطابه خلعت. انا بابا كان قاعد برا غير تاع الاسواق، جا صاحبو سمحوا لي، قال لها الحاج ولد خويا راه يحوس يتزوج، الا جابتك شي مرا بنت اصل وبنت ناس وترفد الدار ماذا بيك تقولها لي. ومن بعد قالوا انت علاه راني نقول لك ياك عندك البنات، هاي لا تبغي وكتب ربي اعطينا ديك الكبيرة نجو نناسبوك ونجو نخطبو. انا بابا فرح وجا قال لما وجا قال لاختي قبلوا، هيا جابوا ناسهم وجاو خطبوا وفتحوا ودفعوا وداروا لها واحد العرس مطرطق، عرس شباب شباب شباب، وفرحوا اختي. نهار العرس تاع اختي، انا اختي ما كنت حاسبتها في داك الشبوب، انا كنت حاسبه اختي غير كيما هكا عادي في الدار، لاخاطش عمرها ولا دارت الحمير ولا كحلت عينيها ولا دارت هذيك الغبرة fond de teint تاع الوجه، jamais دارتها. نهار العرس تاعها كي زوقت روحها وصبغت شعرها ولبست لاختي الابيض وكي ولات تبان، انا مرا غرت منها، وهي جايبه روحها بالتما وقادرة الله يبارك، غرت منها غرت. وفي نفس الوقت قلبي انا ثاني ضرب في الزواج، تمنيت انا اللي نتزوج ماشي هي. هي في الحقيقة كنت باغيتها تقعد غير في الدار، بصح انايا كنت باغية كلشي ليا، كنت انانية مع روحي. تزوجت اختي ربي عطاها واحد الراجل على حساب قلبها، اختي راضيين عليها الوالدين، طيعه بويها وامها، كاع الناس تبغيها، وانا ديتها في روحي. عطاها واحد الراجل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يبغيها دارها في عينيه، عجوزتها كيمها والشيرات خواتاتها كي خواتاتها، كلشي ليها هي وياهم، تقول لها دار وحده وكلش وحده جابتها. فوتنا وقت تزوج خويا واحد اخر، جبنا له عروستو. في الحق انا عروست خويا ما دخلت روحي فيها وهي ما تدخل روحها فيا، كلها وحدودها. انا كانت ما هي تقضي ودير كلشي، انا ما كنت نبغي، كنت نحكر ما نهز كتافي نقولها ما علاه راني نقضي كيما هكا، تقول يا بنتي وغدوه تتزوجي وتروحي لدار الرجالة شكون بيرفدك؟ انا بين نروح معاك، انا بين نتم معاك. هاك شوفي اختك كي تزوجت، شوفي كي راهي قاطبه دارها، كاع راهم يقولوا الله يبارك، ها انت كي باغيتهم يضحكوا عليك، انا ما يضحكوش عليا انايا، يضحكوا عليك انت اللي ما بغيتيش تتعلمي. نقولها يا انتم حساب لكم الزواج غير تسياق وصليح وطياب وديك وديك وديك، نرفد راسي، رفدت راسي ما كنتش عارفه. تقول يا بنتي الله يهديك، روح يا وقت وروح يا وقت. جاو خطبوني، كي جاو خطبوني قالوا بلي هادو بخير عليهم، عندهم النحل وعندهم الفلاحة وعندهم الدراهم وعندهم غواوني بدوك الدراهم غواوني. قالت لي ما قالت لي يا بنتي تيكا كي راحة كيما هكاك للداموني، واحد البلاصة جاية الداموني اسمها الداموني في ولاية تيارت، ها وانتي تاع فلاحة، ها وانتي تاع برا، انتي ما كيش كيما كنتي هنا في البلاد الداخل في المدينة وما كيش سالكة، ها وتروحي للدوار تروحي تما للداموني وين تعرفيها؟ قلت لها ما نتزوج هذا بخير عليه. قلت لها قالت لي الله يسهل. ها بنيا جاو خطبوني، كملوا داروا العرس، درنا كل شيء، تزوجت. في ديك اللي تزوجت كملت هذوك يومين 3 ايام، داوني للحمام وما عندهم غاشيهم ياسر، حوانه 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 كبيرة كبيرة الله يبارك، عندهم وقيله 10 ولاد 10، بصح شاهي كل واحد وين ساكن، كل واحد وفارقين كاع، صافي قاعدة غير انا وسلفتي وعنده اختو هجاله، وعندي حماتي في الدار هجاله. كي جيت من الحمام وما ليهم بغاو يتفركتوا النهار الرابع تاع العرس، وبغاو يتفركتوا، نطقت لي حماتي هاد الهجاله اللي تما، قالت لي شوفي حنا في عوايدنا الطفلة العروسة اللي نجيبوها دير الحشا للضياف اللي هنايا باه نبقوهم على خير كيما هكا من عوايدنا. هاو دوك انايا مانيش تاع حيف، انا مانيش تاع جمايع كيما هكا، مانيش تاع قدره كبيرة، ومانيش تاع كما يقولوا حنايا بالعلميه تاعنا نقله وحزام، حنا مانيش كيما هكا. سلافاتي شافوني حسوا بيا، دخلوا معايا للكوزينه في حق قاموها هما قاموا كل شيء، انا غير عاونتهم. عشيناهم قبل المغرب وصدوا راحوا، في ديك اللي راحوا كل واحد ودخل دارو، هيا وخلاو لي دوك الماعين حتى لبرا. ما كملتش نغسل الماعين حتى للصباح، وانا مانيش موافقة بهذاك الصوالح. قعدت معاهم قولي قريب 4 سنين، 4 سنين كملتهم. في ديك 4 سنين جبت 3 دراري، جبت توام حسن والحسين، وما كملتش بزاف، ما لحقتش شهرين زدت طفله واحدة اخرى، صافي جبت هذا على هذا، ربيتو 3 في لحظة كيما هذوك التوام. في هذيك المدة تاع 5 سنين ولاو لي نشوف النهار كي داير. العجوز بالك شوية تهدر وتسكت، تقول زوج كلمات وتسكت، بصح هذيك المشعطه، ديك الشعطوطه، ديك الكحله تاع حماتي بتما واش دارت فيا؟ دارت لي الخل وعصراتو لي في العينين، الليم هكا عصراتو لي في العينين، ولا تدير عليا ال contre. كان خوها كي يجي تلاقي له في الباب، تضحك وتلعب وتجمع معاه وتقول واش كاين واش ما كاش. انا في داري نسمع الضحكة تاعه واللعب، ما تامنوش كي دايرين. بصح كي تجي عندي لل chambre تقول تا الشيطان الرجيم راه مقابلو، ما تجيه ضحكه ما تجيه هضره. يضرني قلبي وقلت له، هاوليا، قلت له غاديك عندهم مالك، عند امك واختك، نسمع ضحكتك، وكي تجي هنا تسكت كاع. دار لي واحد العبسه اللي ما ننساهاش طول حياتي. اخرج عند الباب وقال لهم ما تسمعوش راهي تقول، ماهيش باغيتني نجي عندكم، راهي تقول ضحكتك وفرحتك عند مالك، وكي تجي لهنايا راهم يشيطنوك عليا. ما بغاتنيش نجمع معاكم. يو خلعت، يو تسمرت في بلاصتي، تشوكيت كيف الهضرة بيني وبينه راح قالها لهم. حبس مخي حبس. ناضت العجوز دارت روحها تبكي، الشيرة اختها ثاني ولات تدمع في عينيها بالسيف منا ومنا. كبرته وربيته وراكي تشيطني فيها على امه، وهي وديك الشاقور تاع جوزتي هذيك حماتي ليا وعلاه وحرام عليك، يا كان اخته وما عندي تا واحد ما غير خاوتي وبيي وليه ناضو دمعوا في عينيهم. ها هو شاف امو تبكي وشاف اخته تبكي، هابت تما ويغضبني بين يديه ويغضبني، وين جاتك وين جاتك وين جاتك، ها حقك ها مكتوبك. الحاصل علقني تاشا علقني. صرتها وسكت، قلت معليش بالك راني غالطه. كي روحت للماليه خبرتهم قلت لهم انايا ما يضحك معايا ما يجمع معايا، قلت الشيطان شافه وعندهم هما ضحكتو ضحكه من القلب، قلت كاع ما يعرف تا واحد غير ماليه، هما تقولي تساليه وكم ماليه واش عندك فيه، وانتي تاني كيما هكا شوية ها عرفتي على قلبك بحر، وتحسب انك الزواج غير كاطو وبوكاطو، وهماك هاو باغي تجيني بالخف، ها قعدي ورتبي خير من تجي ويقولوا والفه تزنق وما طاقوش تقعد. ما جيت نفوت هذيك المدة تاع 5 سنين حتى هبلت وقست حوايجي. كل يوم انا وهذيك حماتي الشعر يطير، كل يوم الشعر يطير كل يوم. هذيك الليلة اللي ضربني فيها راجلي على جالهم، ياك والله العظيم لا شفت الموت بين عينيا. غدوه من داك الصباح كي شفت راح قضبتها هي ثاني، وين جاتك خلفتها منها، يا الضحك اللي وليتي تضحكي فيه، يا العينين اللي تدمعي فيهم كي شتيه. ثاني كي جا خبروه عليا هانيك عاود قضبني، قتلني هلاوه على جالهم. وليت الكلمة اللي نقولها انا وياه في الدار يخرجها ويروح يقول لهم ها شاهي، تقول ها شاهي، دير شاهي شاهي شاهي. الصوالح اللي نديرهم في الدار انا وياه، اي حاجة خاصة بيا وبيه تنصيبو هو واختو الراس في الراس، تخ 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 تخ، قلبي يضرني. ولي غطاتو وكملتني وما خلات فيا والو. هو من قبلي كان يعرف وحده، واختو كانت خياطة. هذيك الوحدة بديك الصدفة جات عندها، كي جات عند اختو بدات تضحك هي وياها وتلعب، ما نعرف اش كانوا يهضروا. حتى واحد النهار انا جيت خارجه وانا لقيت الراجل تاعي الرويجل اب تما سيد قناني كما تقول ما في كلامها، مقوي الهضرة ومقوي الجماعة والضحك، ما خصك. ادخلت وانا لقيتو قالب الكرسي ودار يد على يد وكرع على كرع، وامو على جهة وديك المراة على جهة، واختو تضحك وتلعب. عيطت له قلت له روح تشوف، داك يدعوتك مجمع لي مع نسا لهنايا، اختك تخيط وانت علاك مقابلها؟ بيت ساليني هادي نعرفها، هادي بجوارينا بكري انا وياها تربينا في رحبه، جواريكم واه وما يكون ناس بصح عبل تما اول تما دوك متزوج، هاو تجمع لي مع نسا كيما كما كاع اللي تعرفهم تربيت معاهم تتربى وتجمع معاهم وتدي وتجيب. لا انا ما نبغيش كيما هكا. بعدك المراة راحت وتجيني اختو تساليني، راني حره في دار ربي، تساليني ما تسالينيش، ناضت طاحت عليا تساليني ما تسالينيش، ناضت ثاني دمع في عينيها، وناضت قالت له راهي شارطت لي في الضيافة خويا انايا ماكمش قابليني، ناضت قالت له زوج كلمات دودوا له قلبه، ويجي ثاني كيشدني بين يديه كلاني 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 كلاني، يديه كانت خفيفة بزاف، كان كاتلني بالصوت، الجسم تاعي هكا اللحم تاعي وليت كي نمسه يضرني من قوة الهراوه. كملت كما هكا وقلت معليش نرفد معليش تسعيتك وربي يجيب لها وتتزوج، ولا انا ندير داري وحدي، ولا بلا ما نزوجوا هاد الشاش لا زوج راهم باقيين بلا زواج، وندير ثاني انا داري وحدي ونتهنى، لاخاطش هما عندهم واحد الطبيعة من يزوجوا واحد يفرقوا واحد، يزوجوا واحد يفرقوا واحد، هما هكا دايرين خيتيات العقلية اللي عندهم. هاي حتى واحد الليلة قالوا لي ارواحي تشوف نفتلو الطعام، انا مش تاع فتيل، هما يفتلوا وانا نفور عليهم ونعاون فيهم ونعاون فيهم، فتلوا زوج شكاير. ومن بعد كيف فتلوا كاع انا شفت الامور ماهيش طبيعية، هذيك المراة ولات دائما عندهم ونسمع التختيخ بيناتهم، يعني حسيت كاينه حياة ماشي طبيعية. انا قلت معليش راني نشك، غير راني غير تنسى، قلت في قلبي بالك غير تنسى، وثرنتك الدعوة راهي مخروبه مبانينها على راسي. حتى جاني حماية الكبير امو سيباتو، قال لي بويك راها مريض، طلعي معايا تشوفيه. هيا من قالوا لي بويك راها مريض انا خلعت من قلبي، وهي قالت لي مو عجوزتي خلي دراري لهنا يروحي طلعي لباباك شوفيه كي راه داير ورجعي، هاو تروحي من داك غبينه داك الركبة قليله غبينه غير روحي. ها بني روحت انايا وحماية ومرتو، روحنا وخليت ولادي في ثلاثة، حسن والحسين والطفله معاه. انا كي طلعت للدار داك حماية خلاني وما نزلش وجا، قلت علاه ما تنزلش؟ قال لي لا معليش دي روحي فقدي مالك شوفي بويا كي راه، وانا ساعدك ونعاود نرجع مع المغرب، نعاود نرجع ولا غدوه الصباح. قلت ها بنيا صحة، بصح قلت له ودي هذاك الدري هذاك الصغير هذيك الطفلة الصغيرة ترضع صدري ما نخليهاش. قال لي لا لا معليش ساعدك انا نجيك مول المغرب كان الحليب ونديروا لها الحليب. هيا امنت انا من دخلت لقيت بويا بصحته، لقيت ما بصحتها، ها هو المرض كي دعوتو، هذا المرض كي دعوتو. انخلعت، قالت لي ماما دهشتي عند الباب، ها ودخلي وسلمي. قلت لها ما قالوا لي بويك راها فريش، راه يعيط عليك، قال لهم جيبوها لي نشوفها. هو قال لي بويا الله اكبر، لا ها شوفي يا بنتي شكاين. ها بني قاعد داك الوسواس يبني ويعلي يبني ويعلي انا وامه. قرحت هذيك الليلة ما جاش، الغدوه من داك ما جاش. دوك انا عندي بنتي ترضع صدري، صدري ولا يضرني، وليت نحس. بعدك انا كي هوت وداني بوي هوت تما، هي لقات لي في العجوزة في الباب، وراكي داخله؟ قالت لي وراكي داخله، ولدي صاي طلقك والدراري راهم عندنا، ها البوليسيه وهذا الشرع وديري شابه ديري خرجي منا، ولدي راني بيزوجو. خلعتني ديك الكلمة، خلعتني خلعتني خلعتني. كي بيت زوجي ديتو لي ولادي وراني مطلقه، دوك يعيطوا لك ويطلقوك انت وياه. حاوزوني عييت كي ندير جيبوا لي غير ولادي، جيبوا لي غير ولادي، ما سحقيتوش جيبوا لي غير ولادي برك، بنتي ترضع صدري جيبوا لي غير ولادي. ما بغاوش، عييت رايحة وجاية، عييت نسيب لهم في الناس، عييت وما بغاوش يخلوني حتى نشوف ولادي. هيا الرويجل سيب لي بريا وطلقت، وقفت انا وياه وطلقنا. الناس راقده راقده وانايا نبات نبكي على ولادي. الناس تهدر وتجمع وتشوف هاك وهاك، وانايا دمعت على خدي، ولادي راهم يتباكاو، ولادي راهم جيعانين. انا قاعدة ونهدس، خطا خطا ونسمع بنتي تعيط، خطا خطا ونسمع ولادي يعيطوا، خطا خطا ونحس بها طاحت، نحس بولادي جيعانين، نحس بولادي راهم يلعبوا قدامي، ما طوش نصبر. وليت مرة مرة ونهرب من دارنا ونروح نركب على ولادي، من يشوفوني نركب على ولادي برا هما يلعبوا يخزنوهم عليا. هاديك عجوزتي، هي ها نعم، هيا وحماتي يدخلوهم يخافوني نديهم. وليت ديك السمش قاعد تفوت عليا وانا عساسه على ولادي غير باه نشوفهم. ها بني غبنت بوي وغبنت اما، يجي بوي بسياسة ويطلعني وانا نبكي نبكي، نقول بوي غير ولادي، عطوني غير ولادي، ما نسحق والو، عطوني غير ولادي برك، غير ولادي. الناس قاعد تشوف هاك وهاك، وانا نحس ولدي وبنتي راهم يمشوا قدامي كيما كنحس الاسم تاعهم، الصوت تاعهم هاكا راهي الغالي في ودني، يعيطوا عليا هاما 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 كاع النهار وانا نسمعهم يعيطوا لي. هبلت هبلت هبلت، مرضت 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 نيشان، وليت ما طقتش نصبر بلا بيهم، ما صبرت، وليت وين ما نجي عندهم يخزنوهم عليا، ما خلاونيش نشوف ولادي. وانا ما عنديش باه ندير بوكادو، ما عنديش بوي ما عندوش الطاقة، ما بغيتش نعاود الشرعه، طلبتهم سيدي رسول الله، طلبتهم سيدي ربي، ما بغاوليش، جبت لهم الناس، جبت لهم الجاه، والو. هذيك العجوز وهذيك الحمات اللي ربي كحل لها الوجه وخلاها كما كالمسمار رجحه ما بغاتش. ها يا خيتي قولي يا قريب شهر كيما هكا ولا شهر ونص، وانا دائما نقول يا ربي حسبي الله ونعم الوكيل، يا ربي يا ربي غير ولادي برك، جيبوا لي غير ولادي، يا ولادي كبدتي انحرقت لي غير على ولادي. حتى واحد النهار انا قاعدة في امان الله مع الصباح، هو جانا الخبر، قالوا لي وكا راجلك مات. الله اكبر، كيفاه مات؟ ياك هو ما خاصو حتى خصص، ما هو مريض، ما راسو يضرو، ما كراعو يضرو، ما يدو يضرو، كيف تمات؟ قالوا لنا بلي ال tracteur اللي يسوق فيه اللي فيه الحجر، خاطر هو خدام في ال tracteur، ال tracteur اللي كان يسوق فيه انقلب به، اصحابو اللي منا هادوك سقروا وهو ما لحقش، انقلب به ال tracteur. وين نضرب في بالمنطقة حساسة في الرجولة تاعه، ما لحقوه للسبيطار، تصابوه مات. نقول لكم ما غادنيش، غادني والله لا غادني، وبكيت. بعدك هو انا وبوي وما ولي تما معنا la famille تاعو هودنا باش نعزو للموت. هابا تما لقات لي في الباب، قالت لي راكي داخله، نسات بلي كاينه الموت، راكي داخله، خرجي جيتي تستشفاي، خرجي خرجي. حاوزوني بيا بما باهليتي قدام الناس، هيا والناس ودي حشمي عيب يا ودي، حشمي عيب حشمي عيب. ما حارت ما استحشمت ما قالت حتى واحد، حاوزتني وانايا جيت للموت واه غاضني واه جيت نعزي. بصح تاني جيت نشوف ولادي، ولادي ولا خزنوهم والله ما شدهم، ها نقول لكم والله ما شدهم. روحت نبكي نبكي نبكي، سيبت لهم، قلت لهم درك مين بويهم مات، ها راكم شادينهم، هاتوني ولادي. قالوا لي ها الجدرميه ها البوليسيه وديري شبيب. شحال وانا نتبع فيهم وانا قاعدة برا هايمه كي داك المهبول، وليت نشوف ولادي غير من برا كي داك المهبول، كي داك المهبول برك، نعسهم كي يلعبوا برا هكا شوية برك، غير نمرقهم كيما هكا ويعاودوا يدخلوهم. حتى واحد النهار انا قاعدة في حال روحي، تجاوني خطابه جاو يخطبوا، قال لي بويا بنتي شوفي تزوجي، راكي شيره صغيرة، تزوجي وديري وليدات، بالك ربي يعاوضك خير، وتسمي وليداتك وتكبريهم قدام عينيهم. ما دوك هذوك ما تكليش عليهم، هذوك قدامهم والله غير طلعوك وهودوك، هذوك ما يخافوش ربي، خليهم لله واشكي بهم الله وحسبي الله ونعم الوكيل فيهم. بالسياسة طايحين عليا فوقي تحتي فوقي تحتي، في الحق طاقوا عليا، قلت معليش نتزوج. تزوجت، كي تزوجت وليت مذعوره من راجلي الاول، شغل ولات مازلت فيا ديك العقدة تاع اللي يضربني ويتفل عليا حاشاكم ويذلني وما نسوى لا هضره لا جماعة معاه، وليت زعما مازال ديك العقدة فيا مازالت. انا تزوجت بيه، هو كبير عليا ومرتو ميته، عنده غير زوج ولاد، ولادو كانوا كبار، هما زوجو في حق ولادو زوجو، ونعم الزوج، دارني في عينيه هكا في عينيه ويبلع ولادو، تحسبوني انا امهم اللي ما ولدتهمش، حنان عليا حنان عليا، دار لي في الدنيا دنيتي. حكيت له، كي نحكي له الدمعة طاحت له، يجيبني ب l'auto ويقول لي رقبي على ولادك وما تخليهمش يشوفوا. هيا طال الحال، وانا ثاني ولدت، جبت معاه 5 ولاد، سميت ولادي الاولى على اسم ولادي التوام هادوك، الطفلة حسن والحسين وكلتهم سميتهم عليهم، وعاودت الحنيه تاع ولادي هادوك في هادوك، ولو اني قلبي كان مذبوح عليهم. كبرناهم وراح عمر وجات عمر وفاتت السنين. روحي وحده من la famille تاعي سكنت على حدهم، تما تزوجت عندهم، وهي عرفتهم شكون، شافت ولادي وجات قالت لي بلي ولادك راهم رجاله وبناتك راهم بنتك راهي مرا، ها شوفي شوفي شكاين. كان عندهم عرس، كان عندهم عرس من جهتنا في الداموني، كان عندهم عرس، عرضوهم. وكي عرضوهم طلعوا الفوق، كي طلعوا جابوا بنتي معاهم، وانا شفت بنتي فرحت كي شفت بنتي. بصح شاهين ما طولش نقرب ليها، وليت غير من البعاد غير من البعاد غير من البعاد. هي مسكينه عرفتني وانا يا عرفتها، هي شغل مخبرين عليا، شايفتني من البعاد. بصح شاهين قلبي يضر، قلبي كوا وشوي عليها. غلبتني الدمعة على بنتي كي شتها. بنتي حسيت بها عرفتني، بصح ما عرفتنيش مليح، ما عقلتنيش ولا مانيش عارفه كيفاه جاتها، خاطر انا ما كانتش تشوفني بزاف. وين تشوفني من البعاد كان يقولوا بلي هذيك امك سلافاتي. قلت لها هذه اللي ترجع لي انا وترجع لهم، قلت لها حواجه ديري فيا مزية باجرك ولاقيني بهم وجيبيهم عندي. كي ندير ما صبنا. قلت لها هضري مع حمتي الكبار، حمتي ناس ملاح ومسقمين ويخافوا ربي، هضري معاهم بالك يجيبوهم لي. قالت لي ما نطيش نهضر، ما كانت سبه ما كانت مناسبة اللي نجيبهم. قعدنا في ديك الهضرة، ها بني روح يا وقت وروح يا وقت. بوي مسكين مات، اللي كان رافدني مات. هيا كي مات جات ديك سلفتي وسلافتي هادو كل والا اللي كنت معاه جاو يعزوني. كي جاو يعزوني بعد مات بوي ب7 ايام، ما كانوش سامعين، قالوا لي ما سمعناش غير سمحينا. قعدنا نهضروا على بكري، هكا كان صاري، هاشا كان صاري. شانت قد قالت لي سلفتي، قالت لي ها انتيا كيفاه؟ قالت لي جابوك تشوفي بويك صابوك عند وليد عمك. قلت لها شاكي تقولي، خبرين شاد الهضرة هذه. قالت لي هكا قالوا بلي خليناها عند بويها صبناها مع وليد عمها. ونطيح في روحي ونطيح في روحي ونطيح في روحي. قلت لهم هاتوا كتاب نحلف لكم، ندخل للجامعة هكا حفيانه ونقول لكم انا يا تاع وليد عمي. هكا انا شدوا لي الدراري وقالوا لي الحقي بويك راها مريض، شوفي لا تلحقي عليه ولا ما تلحقيش عليه. وجابني الفلاني الكبير وقال لي استعيدك نرجع لك ولا الصباح راح لا رجعه. وهي انخلعت قالت لي صار هاك، وحنايا خلعنا وهما خلعوا وانا خلعت. ما كناش متوقعين توصل بهم الدناءة للدرجة هذه هو وامه. ها بني خيتي قلت لها داك شوفي شنو نقول لك، داك هو مات الله يرحمه. هي نطقت سلفتي قالت لي شتي هذاك الطعام اللي فتلتيه، هذاك الطعام اللي فتلتيه طعام تاع عرسو، وسبحان رب العالمين هذاك الطعام اللي فتلتيه منا هما كفنوه ودفنوه به منا، جا يفرح به عشاو يبكوا به، هذاك الطعام اللي فتلتيه بيديك. ما قالت لي راك بخير والحمد لله وربي يعوضك خير براجل. شوفي كي دايروا وليدات كيما دايرين ولادك دوك كبروا دوك يولي يروحوا عندك ويجوا غير بالسياسة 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 بالسياسة، حتى ولادي ولاو يروحوا عندي ويجوا. وراجلي في الحق كريم، دخلوا فيها حباب الله ودخلوا فيها حمتي ودخلوا فيها سلافاتي غير بالسياسة، وحنوا القلوب وخلاو ولادي يجوا يشوفوني. زوجوا التشاشره وزوجوا التشيرات، ولا ولادي يروحوا عندي وولادي يجوا عندي، وليت نروح ليهم وليت نجي ليهم. وسلفتي وحماتي هذيك الشاقور ربي طاها واحد السلفه تما خوها كي تزوج ورات لها نجوم في النهار، دعوت حد خرجت من حد، دعوت حد خرجت من حد. كاع الناس تزوجت وكاع داروا الديار، غير هي اللي قعدت هي وامها وحدهم. خاوتها هنيتك والهاني ربي ما كاش منهم اللي قبلها، قالوا لها انتي فركتت الديار وفركتيها على ولادها وفركتي خاوتك وطلقتي لهم نساهم، اقعدي لا جاب لك ربي صح ما جابلكش راكي قاعدة مع امك. هي قعدت بنات مع امها وانا ولادي رجعوا لي، مرة انا عندهم مرة هما عندي، والحمد لله يا رب العالمين ربي يعاوضني. وهي قعدت ويحشر لي يبقى برك غير العيب لي يبقى، اما انا بخير عليا. وهي قعدت تمكن المسمار، لا واحد خطبها ولا واحد حوس عليها ولا واحد كبرها. وديك العجوز ماتت الله يرحمها، بصح انا ماني سامحت لها الشيء اللي دارته فيا وحرمت لي ولادي وقطعتني على ولادي، انا ماني سامحت لها. هي وكيقولوا لي سمحي سمحي، انا كنت ما نسمح لهاش. والحمد لله يا رب العالمين. الواحد ما يديرش الشر، يخاف الله دائما، يدير واحد ربي بين عينيه، والساعة تدور والساعة تدور كما تدين تدان. واللي يفرق ما بين الكبده والكبده يبكي لبده، واياكم واللي يفرق ما بين الكبده والكبده يبكي لبده. ورضايه الوالدين هي الصح ودعاوي الخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.